مصطفى. هاي. ان شاء الله اليوم مصطفى على جاية من الاجازة مالته. ان شاء الله. وان شاء الله، ان شاء الله باكر نروح نعقد له. ساعة المبارك يا ابو مصطفى، هيك وزوجه وصير عنده جهال يصيحون baby baby. هو انا اقصد بعرس مصطفى، هو قال من اجي من الاجازة اجيب لك قاط. اي ابوي. ان شاء الله. اي ابوي، اجيب لك قاط. ان شاء الله. تستاهل بعد قاط قاط. قندره ابوي يجيبوا لك ان شاء الله. اقول لك ام مصطفى. شو الدشداشه خالتها هنا؟ كان غير حميد يقول ما انطيها الا انا، دخل اخليها يمه. ابوي خيمة حتى ما يدعاطي. يا بعد ابوك شنت معدل. هاي دقة، أظن مصطفى جاي، هو دائما يغافلنا. يلا. أروح أشوفه. يلا برك الساعة، هلا هلا يمه. إنا لله وإنا إليه راجعون. شوف مصطفى وجهك حمودي يمه. ابنك بطل، ابنك راح شهيد. يا ابويا مصطفى، ابويا، يا ابويا، يا ابويا، يا ابويا، يا ابويا. ولك يما بطيت، خايف بطيت، ولك بطيت وضيقت خلق الهتان والصوف يما، خايف وانا بعيني دمع بصح حاله. ولك يما، ولك بطيت وضيقت خلق الهتان والصوف يما، خايف وانا بعيني دمع بصح حاله. ولك يما غايبة يا الوالدة خزانة لأني، غايبة يا الوالدة خزانة لأني. اي والله يما خزانة يا صوفي يما، غايبة ربي للتعبين والبلايا يناصفني. ولك يما غايبة تردون لو يعمل عيوني، غايبة تردون لو نقطع الظن يما. يا ابويا، ولك احمد ابويا. مصطفى، مصطفى، يا مصطفى، هو اللي اجيب لك قاط. آه يما. مصطفى يا مصطفى، مصطفى. خايف يما. يا مصطفى. يما شم ريحة هدومك. يا مصطفى اطفالك البيت وقليل من هاي الصباحين فيك مزابط زباط، واقول اجيب لك قاط، عايزة لي بتزود رحلين مصطفى اخويا. يا ابويا. اخويا مصطفى، اخويا، اخويا مصطفى. يما. يا بعد اخويا، يا بعد مني وقدام الزواج طلعت رجالة تصير عمي. ابويا مصطفى، ابويا، ابويا، دقت بابنا ما كنت اظن تعبون. يا ابويا دقت بابنا ما كنت اظن تعبون، هيك بلا وداع تروح يا ياب. يا ابويا، يا ابويا مصطفى، مو وقت المنايج ذكرك الموت، مو وقت المنايج ذكرك بالموت. حزنك من وقت ما حاسب حساب. يا يما. يا ابويا. مصطفى. يا ابويا، تانيتك تجي حتى افرح ملقاك، تانيتك تجي حتى افرح ملقاك، وعرسك يا الولد قصيت انا ثيابه. لك يما. رايح مصطفى ودرب المنايا بعيد، رايح مصطفى ودرب المنايا بعيد، جا قلبي بعد شي طيب وصواوه. يا ابويا، يا ابويا مصطفى، ابويا، يا ابويا، يا ابويا، الدنيا تطلبني بعتبه يا ابويا. شو تريد مني؟ شو تريد من الدنيا يا ابويا؟ شو تريد مني؟ لا، وروحك الاويها قبل لا تلويني. انا ابوك، انا ابوك يا مصطفى، انا ابوك. ولك يما. استغفر الله. السلام عليكم.